كانت عندنا مشكلة في الشخير عندي أنا، وعانيت من مشكلة كبيرة وراجعت أكثر من جهة لكن ما في حلول لها. أنا جيت هون لعند المركز الأوروبي وناخذ جلسات معالجة بفضل الله والحمد لله عن طريق الليزر، والحمد لله تحسنت من الجلسة الثانية بالليزر، والشخير خف عندي حتى في البيت، والأمور ما شاء الله بالتمام والحمد لله والشكر لله. نحن الآن ناخذ الجلسة الثانية لقدام شوي إن شاء الله ناخذ الجلسة الثالثة والرابعة ويتحسن عنا الشخير الحمد لله، والتنفس كويس. كان في مشكلة بالحلق الحمد لله. نحن نشكر الكادر الطبي للمركز الأوروبي لطب الأسنان والمعالجة بالليزر من الدكتور مهند الكسواني والدكتورة أسراء، وشكرا لهم الله يعطيهم العافية. الأمور تمام الحمد لله.